النيقرو الكلب، وانا من بكري نكره نقراوه parce que على بالي بلي يبيعوهم ويشروهم ويدوروا عليكم normal. على مر العصور عندهم سومه، قسما بالله على مر العصور عندهم سومه. ضربه جزاء واضحه، خرج les joueurs من les matchs، اللي يغلط صفرة، اللي منا ملهيه، joueur تاع نيجيريا يطيح ويعيط الاخرين. معليش، parce que حنا تاني ماشي فاردينها في la CAF، حنا ماشي فاردينها في la CAF، حنايا ندابزو مع بعضنا بعض، لا هي غير في ضدنا، راك فاهم، مع بعضنا بعض. واه راك فاهم. الحاجة الثانية خويا، ما نستحقوش التاهل، قسما بالله بهذا الاداء ما جيناش للستاد، لا نستحق التاهل. تشكيله خاطئه منذ البدايه، الله غالب خويا. اي مباراة تبدا فيها زروقي انا ما غاديش نزيد نتفرجها، قسما بالله العديل عظيم، وراني في الحرم، اقسم بالله ما نزيد نتفرج partie يلعب فيها زروقي مع l'équipe nationale. محرز كذلك، ماندي، حاج موسى خويا كاع ماشي doublure. بالسبعيني قدم ازنى مباراة في تاريخها مع المنتخب. شوارع في الدفاع، ما جيناش خويا. اللي ملاح بنك، واللي عيانين، واللي من ال partie تاع كونغو titulaire، لا ماشي كيما هكا. بصح معليش، hard luck، مازال عندنا استحقاقات قادمه، مازال عندنا coupe du monde، عندنا تربص قبل. شوفوا كي ديروا. اللي ما يستاهلش ما تعيطولاش، لا بقى ما باليش دار جابوا coupe du monde l'Algérie ما تعيطولاش normalement. هذه هي، نقي خويا والقدام. معليش، حنا بروحنا ما كناش غادي ندوها في هكذا بلد خويا. انا ماذا بيا من الاتحاديه، من الوزاره، ما باليش يتقدموا للترشح لاستضافة كاس افريقيا في الجزائر. ماذا بيا انايا 2028 ديروها هنا في الجزائر، راك فاهم، الصف والكف، هذه هي. The goal scorer for Algeria after 68 minutes is number 18.